Auf dem Weg ولا unterwegs؟ اثنيناتهم معناهم على الطريق، ولكن في فرق بسيط بيناتهم. Auf dem Weg وقت اللي بستخدمها بمعنى على الطريق، فأنا مجبر إني أضيف الوجهة لوين أنا رايح. يعني بقول لك مثلا ich bin auf dem Weg zu dir، أنا على الطريق لعندك، أو ich bin auf dem Weg zur Schule، أنا على الطريق للمدرسة. Unterwegs نفس الحكي تماما، بستخدمها وبضيف عليها الوجهة. بقول لك ich bin unterwegs zu dir، أو ich bin unterwegs zur Arbeit أو zur Schule إلى آخره. الفرق بقى إنه unterwegs فيني استخدمها لحالها بدون ما أضيف الوجهة، وبهي الحالة بتيجي بمعنى أنا برا البيت بالخارج، ولكن ما حددت لوين أنا رايح. يعني إذا كنت أنا بالطريق وأنت دقيت لي وما بقدر بحكي، بقول لك ich bin gerade unterwegs، أنا هلا على الطريق ما بقدر أحكي معك مكالمة. Unterwegs مستخدمة أيضا بوسائل التواصل الاجتماعي أيضا. يعني إذا بقول لك مثلا ich bin heutzutage häufiger auf Instagram unterwegs، هون ما بتيجي بمعنى اني انا هلا بالانستغرام على الطريق، ماشي على الطريق، وانما انا متواجد اكثر على الانستغرام وفعال اكثر على هي المنصة. Unterwegs بتيجي كمان بمعنى مسافة الطريق بحد ذاتها. يعني وقت اللي مثلا بتطلع انت من البيت مو اكل شيء، وانا بدي اقول لك خذ معك شيء للطريق، ما بقول لك nimm etwas für die Straße، لا بقول لك nimm etwas für unterwegs، خذ معك شيء لمسافة الطريق لأنه طريقك بيجوز يكون طويل.